أهلا وسهلا بكم من جديد. قال رئيس الأركان اليمني أنه تم تحرير 99% من الضالع من ميليشيات الحوثي والمخلوع صالح، ودعا إلى تحرير باقي المحافظات اليمنية. وأعلن رئيس هيئة الأركان اليمنية اللواء محمد المقتشي أن محافظة الضالع أصبحت محررة بنسبة 99%، مشيرا إلى أن ما تبقى هو عمليات تمشيط وتعقب لميليشيات الحوثي وصالح. آخر المستجدات حول إعادة الأمل نتابعها في هذا التقرير. استشهد مواطن وأصيب 5 آخرون جراء سقوط مقذوفات عسكرية من داخل الحدود اليمنية على مواقع سكنية بمدينة نجران. المتحدث الإعلامي للدفاع المدني بمنطقة نجران ذكر بأن فرق الدفاع المدني باشرت عند الساعة 12 من ظهر اليوم الثلاثاء بلاغا عن سقوط مقذوفات عسكرية من داخل الحدود اليمنية على مواقع سكنية داخل مدينة نجران، مما نتج عنه استشهاد أحد المواطنين وإصابة 5 أشخاص آخرين جرى نقلهم للمستشفى لتلقي العلاج اللازم. اليوم الثلاثاء قصفت قوات التحالف مواقع لميليشيات حوثية داخل العمق اليمني صباح اليوم قبالة محافظتي الحرث والطوال برشاشات الدبابات والمدرعات، ردا على إطلاق الميليشيات مقذوفات عشوائية. كما شنت طائرات التحالف غارات على منزل نجل الرئيس المخلوع علي صالح في صنعاء وتمكنت من تدميره بشكل كامل. وكان طيران التحالف قد قصف معسكرات لميليشيات الحوثي والمخلوع صالح بالقرب من محافظة ريمة غرب اليمن، ما خلف قتلى وجرحى في صفوف ميليشيات التمرد الحوثية. رئيس الأركان اليمني ذكر أنه تم تحرير 99% من الضالع من ميليشيات الحوثي والمخلوع صالح، مشيرا إلى أن ما تبقى هو عمليات تمشيط وتعقب للميليشيات الحوثية والصالح، داعيا إلى تحرير باقي المحافظات اليمنية. للحديث أكثر عن مستجدات عملية إعادة الأمل والوضع آخر التطورات في الداخل اليمني، يسرني يرحب معي في الاستوديو بالناشط السياسي الأستاذ ياسر الحسني. أهلا وسهلا بالأستاذ ياسر. يعني من الأشياء اللي تجعلنا نتفائل الحقيقة ما حدث في الضالع، وإن شاء الله أنه يعني يحدث إيش آخر التطورات الأمنية والإنسانية داخل اليمن؟ أهلا وسهلا بكم، وأنا سعيد جدا وأنا في برنامجك الجميل وفي على هذه القناة المحترمة. الله يسلمك. ما يحصل الآن في اليمن هو تقدم كبير للمقاومة على الأرض. هناك تقدم للمقاومة الشعبية في محافظة الضالع، والذي تعتبر هذه المحافظة تربط عدن ولحج بقية المحافظات. هناك تقدم للمقاومة في قاعدة العند العسكرية التي إذا سيطرت عليها المقاومة سيطرت على عدن، فهناك تقدم كبير. هذا في الجنوب. في الشمال أيضا المقاومة اليوم تقدمت على مواقع الحوثيين على أطراف مأرب وسيطرت على جبل استراتيجي مهم. أيضا هناك عملية المقاومة في محافظة الحديدة، هذه المحافظة الساحلية الكبيرة. أيضا هناك أيضا سخط شعبي واسع جراء الجريمة النكراء التي ارتكبتها جماعة الحوثي باستخدام صحفيين زميلين عزيزين، وأنا أترحم عليهما من هذا البرنامج، رحمة الله عليه. الصحفي الزميل العزيز عبد الله قابل والصحفي يوسف العيزري، عندما أخذت هؤلاء الصحفيين وربطتهم. يا ياسر يعني بالقصة هذه بالتفصيل، متى كانت، كيف صارت، بكل تفاصيلها؟ قبل أسبوع من الآن كان الصحفيين ضحبوا لتغطية وقفة احتجاجية لقبائل ذمار ضد الانقلاب الحوثي في إحدى القبائل منطقة الحداء. ذهبوا لتغطية القضية هذه، وفي أثناء عودتهم في الطريق استوقفهم أحد نقاط الحرس الجمهوري التابعة للنجل المخلوع علي عبد الله صالح. اختطفوا من النقطة وتم إخفائهم أسبوع كامل. أمس أبلغت أسرة الصحفيين بأنهم موجودين في أحدى أماكن القصف التي استهدفت في ذمار. القصة أنهم أخذوا الصحفيين الاثنين وذهبوا بهم إلى أحد المناطق العسكرية التي تسيطر على جماعة الحوثي اللي فيها مخازن أسلحة، وربطوا الصحفيين بالسلاسل، وجاءت الطائرة قصفت مخازن الأسلحة، فقتل أحد الصحفيين وأحدهم أصيب. فجلس تحت الأنقاض لمدة أسبوع كامل وهو يئن من الجراح والجراء إصابته من القصف، وهو مربوط أيضا بالسلاسل لا يستطيع حتى الهروب. فجاءت جاءت الإسعاف والهلال الأحمر اليمني لانتشال الجرحى من تحت الأنقاض، فرفضت قوات الانقلاب الحوثي والمخلوع علي عبد الله صالح.
فظل الرجل تحت الأنقاض أسبوعا كاملا يعاني حتى وافاه الأجل أمس. فتمكنت القبائل أمس من إخراج جثته وإخراج بقية الصحفيين الموجودين تحت الأنقاض في منطقة هران بذمار. هناك استياء شعبي واسع في ذمار وفي المحافظة اليمنية. هناك أصبحت هذه القضية قضية الرأي العام اليمني بالنسبة للكتاب والصحفيين والناشطين والإعلاميين. غدا سيشيع جثمانهم رحمهم الله. أعتقد أن جماعة الحوثي نقطة سوداء في تاريخ اليمن. لم ترتكب جرائم في تاريخ اليمن. لو قرأت تاريخ اليمن كله حروب بين القبائل، لكن هناك أعراف، هناك تقاليد، هناك إنسانية. هؤلاء لا يمتلكون لا إنسانية ولا أعراف ولا دين ولا أي تقاليد. يعني كل الجرائم التي لم نتخيلها في الأفلام، حتى سيناريو ممكن تكتب سيناريو الجريمة ممكن تسويها، نعم. ارتكبوها. نعم. طيب الآن الجيش اليمني المحسوب على الشرعية، هل فعلا بدأ يعود؟ القيادات بدأت تتحدث في طريقة يعني آمنة لمن يريد أن يستسلم أو يعني يتقدم إلى الشرعية ويترك علي عبد الله صالح؟ نعم، هناك ما يبشر أن الجيش بدأ يمارس، قيادة الجيش بدأت تمارس مهامها من على الأرض، من داخل الجمهورية اليمنية، من داخل الأراضي المحررة المؤيدة للشرعية. الجيش الآن بدأ يتحرك في مأرب وفي حضرموت. هناك اللواء الركن، وأنا على تواصل به، اللواء الركن محمد المقدشي رئيس هيئة الأركان في مأرب وفي حضرموت، بدأ ينسق ويرتب ويلملم صفوف الجيش، وأعلن دعوة عامة لكل ضباط وجنود الجيش اليمني للانضمام للجيش في المناطق المحررة في حضرموت وفي مأرب. الجيش بدأ يعيد صفوفه، يرتب صفوفه، ورأينا جميعا الأمس العرض العسكري الكبير التي شهدته محافظة مأرب بمناسبة ذكرى الوحدة اليمنية التي غدر فيها علي عبد الله صالح. أعتقد أن الأيام القادمة ستحمل مفاجآت عسكرية للحوثيين. فهناك وحدات كبيرة من الجيش اليمني بالتنسيق مع قوات التحالف يتم ترتيبها وتدريبها تدريب عالي لفتح جبهات جديدة لتحرير الجمهورية اليمنية. يعني إيش اللي يفرق مثلا المقاومة في الضالع عن غيرها أن حققت انتصار؟ ما يساعد المقاومة في الضالع أن خصائص المنطقة خصائص وعرة، أو منطقة جبلية جغرافيتها وعرة جدا، ولم تستطيع جماعة الحوثي التوغل في هذه المحافظة. سيطرت على مقر المحافظة وبعض المعسكرات، لكنها محافظة كبيرة وجبلية، وأيضا لا يوجد حاضنة شعبية للحوثي في هذه المناطق. هذه مناطق شافعية سنية، بينما جماعة الحوثي جماعة طائفية زيدية من شمال الشمال، وهذه المنطقة في جنوب الجنوب، فلم تحظى أولا على حاضنة شعبية ولا أيضا جغرافيا. فساعد المقاومة الشعبية في الضالع على إنشاء معسكرات وتدريب أبناء هذه المحافظة في الجبال، ويعني شاركوا جميعا في عملية نوعية في تحرير محافظتهم في ساعات معدودة بعد فجر أمس، ونجحت عملياتهم. والآن بقي إلا القليل في هذه المحافظة، لا يتجاوز 5% من مساحتها، وإن شاء الله اليوم سيتم الانتصار والاحتفال ب تحرير المحافظة كاملة إن شاء الله. نعم. طيب ايش الإقليم أو المدينة اللي مرشحة أن تلحق بالضالع قريبا، يعني تحرر منطقتها؟ أنا أتوقع أن المحافظة التي ستلي هذه المحافظة محافظة لحج. هاتين المحافظتين ملتصقتين ببعض، ومن يسيطر على الضالع سيسيطر على لحج. أعتقد اليوم المقاومة، قبل أطلع للاستوديو عندكم، تتقدم باتجاه قاعدة العند. قاعدة العند إذا سيطرت عليه سيطرت أيضا على عدن. فأعتقد أن العجلة ستتحرج باتجاه عدن ولحج وهذه المحافظات. أيضا في مأرب هناك على الحدود ما بين محافظة مأرب ومحافظة الجوف هناك تقدم للمقاومة. محافظة الجوف ميزتها أنها حدودية مع صعدة ومع مأرب. قبائل الجوف بدأت تتقدم باتجاه صعدة ودخلوا 20 كيلو في محافظة صعدة. في أيضا قبائل، ما يساعد أيضا قبائل اسمها قبائل وائلة، هذه تؤيد الشرعية داخل صعدة. أعتقد إذا التحمت صفوف المقاومة في الجوف وصفوف قبائل وائلة في صعدة ستحدث عملية كبيرة ونوعية داخل صعدة، وقد ربما يرتبك الحوثي ويعيد أدراجه من بقية المحافظات إلى صعدة. أنا أتوقع المقاومة ستبدأ بعملية عكسية بالهجوم على صعدة خلال الأيام القادمة، وهذه المؤشرات على الأرض تؤكد ذلك. وبعدها تتوقع أنه تطبيق فكرة اليمن الاتحادية الأقاليم الستة بعد أن يحدث ذلك، راح الشعب جاهز والساسة جاهزين لهذا الشيء؟ أعتقد أن ظلم الحوثي وجبروته وطغيانه أنسى الناس شيء اسمه انفصال وشيء اسمه قضايا تفرق اليمنيين. ظلم الحوثي وحد اليمنيين في صف واحد
في الوقوف في وجه هذا الظلم والعدوان والغطرسة والتجبر. فالآن كل القوى اليمنية الآن في مؤتمر الرياض، كل قوى الحراك الانفصالي والحراك الجنوبي بكل مكوناته شارك في مؤتمر حوار الرياض. أحد أهم ما خرج به أو بنود ما خرج به مؤتمر الرياض هو بناء الدولة اتحادية. فكل قوى الحراك الجنوبي وقعت على هذه البنود وهذه المخرجات التي خرجت هنا في مؤتمر الرياض. أعتقد أنه إذا تم تطبيق ما تم الاتفاق عليه في مخرجات مؤتمر الرياض لن يكون هناك انفصال بعد توقيع كل مكونات الحراك الجنوبية التي لم تشارك في أي حوار مع القوى اليمنية. نحن في اليمن كان لدينا مؤتمر الحوار الوطني، للأسف الشديد لم يكن مشارك فيه الحراك الجنوبي بكل فصائله، وكان بعض المكونات مشاركة والحراك بشكل أكبر لم يكن مشارك. في مؤتمر الرياض شاركت كل الفصائل في الحراك الجنوبي، وهذا ما يؤكد أن بعد تحرير اليمن إن شاء الله من الحوثي سيتم بناء دولة اتحادية عادلة تضمن الحقوق لكل المواطنين في الشمال وفي الجنوب إن شاء الله. نعم، احنا نتمنى ذلك، لكن فيما يتعلق بالنواحي الإعلامية لا زالت كما هي هناك. يعني هذه الحادثة الصحفية أثرت في الرأي العام، نعم، ولكن لا زال الإعلام يعني مختطف هناك. كيف أداء قناة الشرعية اللي هي محسوبة على الشرعية؟ هل واصل اليمنيين في الداخل؟ هل في صحف جديدة راح تطلع؟ هل في مواقع جديدة راح تطلع؟ شوف، الشيء الجميل في استعادة الدولة يعني مؤسسات الدولة الشرعية المنتهكة أو المختطفة من انقلاب الحوثي أن الإعلام الرسمي اليمني بدأ يعود. عادت قناة اليمن، عادت وكالة الأنباء الرسمية سبأ، عادت قناة عدن وتبث الآن. الشعب اليمني الآن لا يشاهد إلا هذه القنوات في كل منزل، في صنعاء، في عدن، في كل القرى يشاهد هذه القنوات. أعتقد أن القنوات التي ذكرتها الشرعية والقنوات الجديدة التي بثت لم تلقى رواجا كبيرا في اليمن، لكن القنوات الرسمية التي تتبع الشرعية الآن تم استعادتها، تم إيقاف القنوات التابعة للانقلاب أو التي سيطر عليها الانقلاب، القنوات الرسمية عبر قمر النايل سات، وتم استعادة بث القنوات الرسمية بالهوية نفسها، الهوية السابقة وعلى الترددات السابقة، وهي الآن تبث وتخاطب المواطنين وتوصل الرسائل وتنسق، وهي صوت للمقاومة وصوت للدولة أيضا، وتنسق ما بين المقاومة والشعب. وقناة اليمن تبث من هنا من الرياض، ومشكورة وزارة الإعلام السعودية ساعدت على استعادة البث، وأنا مدير التحرير في قناة اليمن، وبدأنا ننطلق و نستعيد مؤسسات الدولة ومنها الإعلام، واللي هو شيء مهم طبعا، وبجهد كبير من الدولة. عندكم مشكورة الإعلام، وزارة الإعلام السعودية ساعدتنا كثيرا في إعادة البث. نعم، عندكم برامج يعني يومية غير نشرات الأخبار؟ نعم، عندنا برنامج يومية المقاومة يتواصل كل يوم مع الميدان في جبهات المقاومة في عدن، في تعز، في الضالع، في مأرب. لدينا نشرات أخبار، لدينا برامج يومية، وإن شاء الله هناك خارطة برامجية يتم الإعداد لها ستكون أكبر من الخارطة الحالية. حقيقة أنا أشكرك، ونتمنى أن نلتقي واليمن في أحسن حال. إن شاء الله نلتقي بعد أن نحتفل جميعا بالنصر بعون الله إن شاء الله. إذا انتصر اليمن وقوات التحالف إن شاء الله نسوي حلقة من اليمن إن شاء الله بإذن الله. شرفنا ذلك، نستضيفكم. شكرا لك أستاذ ياسر الحسني الناشط السياسي اليمني. أشكركم أنتم لأنكم دائما تخصصون جزء من وقتكم لمتابعتنا فيها. هل ألقاكم غدا في أمان الله.